438 يوم تايه في البحر. خيسوس الفرنجة صياد سلفادوري سنة 2012 خرج بالقارب بتاعه علشان يصطاد، وهو قاعد يصطاد يحصل عاصفة قوية جدا في البحر، وده خلى مكانه يبقى في نص المحيط تقريبا، والبحر فضل يحرك فيه يمين وشمال لأكتر من سنة، وطول الفترة دي كان بيشرب من مية المطر وبياكل من السمك اللي في البحر لحد ما يوصل مكان اسمه مارشال ايلاند وينقذوه هناك. فباختصار الحياة اللي احنا عايشينها عبارة عن محيط كبير، فحاول تشغل غريزة البقاء بتاعتك وانجو من اللي انت فيه. ما تنساش تعمل لي لايك وفولو علشان انا هساعدك تنجو من اللي انت فيه. كتير من العبر في الكتب السماوية عرفناها عن طريق وقائع حصلت في الماضي، وده يثبت ان فهمك لقصص التاريخ هيخليك نسخة افضل من نفسك.